عسلامة، اسمي مهدي بالحاج، عمري 27 سنة، مغروم ب les campings. درت في برشا بلايص حلوة في تونس، واخر aventure كانت traversée نتاع الصحراء الكبرى. خرجت من تونس، تعديت للجزائر، وبعد من الجزائر ليبيا، ليبيا النيجر، وال objectif نتاعي كان اني نوصل لاخر point في الصحراء اللي هي جبال العير في النيجر. الحكاية ما تكلفش برشا، ماهيش حكاية امكانيات. ال voyage نتاعي خلاني نتعلم برشا حاجات، تعرفت على شعوب جديدة، تعرفت على قبائل جديدة، درت مع الطوارق، قعدت معاهم ايامات حلوة برشا، تعرفت على الامازيغ، قعدت القعدة نتاعهم، كليت الماكلة نتاعهم. L'aventure الاخرى بدلت لي برشا حاجات في ال personnalité نتاعي، خلتني نكون منفتح على غيري، خلتني نبدل في طريقة التفكير متاعي، خلتني نقبل الآخر ونقبل الرأي المخالف. أي واحد ينجم يعني ياخذ décision حتى اللي إمكانياته قليلة، إنه يخرج ويدور حتى في تونس، مش لازم معناتها يبدا direct بالبلايص البعاد. وأهم حاجة إنه يعرف بلاده. تونس بلادنا يقولوا اللي هي صغيرة، أما فيها كل شيء، تنجم تدور من الصحراء للجبال، تطلع للثلج.